البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. صراحه غبرت عليكم بزاف بزاف بزاف، غير راكم عارفين القرايه وشحال من حاجه كتخرج لك من الجنب. يلا كنبغي نصور فيديو كتخرج ليا شي حاجه. المهم اليوم جيتكم فيديو جديد، واحد الكريم اللي هو زوين بزاف، كيعالج جميع المشاكل ديال البشره. كنتمنى البنات تكملوا لا فيديو حتى الاخر. بالنسبه لي اول مره غادي تزور القناه ديالي، تضغط على زر الاشتراك بالاسفل، تفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو كنحطو. وندوزو دابا المكونات ديال الوصفه. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو في مكونات الوصفه. تقريبا عندي 6 مكونات البنات. اول مكون وهو المكون الرئيسي في هذه الوصفه البنات هو المعدنوس. كيف ما كتشوفوا هنايا، كيف ما شفتوا عندي هنايا جبت جوج قبطات تقريبا، وغسلتهم مزيان ونشفتهم مزيان. البنات الفوائد ديال المعدنوس راه كثيره، يعني كيحيد دوك الرؤوس السوداء من الوجه، كذلك كيعالج مشاكل البثور والحب الشباب اللي كيكون في البشره، خصوصا لاصحاب البشره الدهنيه وديك المختلطه. كيمنح البشره واحد النقاء والصفاء البنات، وكيغذيها. صراحه المعدنوس عنده فوائد اللي هي كثيره بزاف، تقدروا تبحثوا عليه. كذلك البنات كيجبد الوجه وزوين حتى الرقبه. البنات ديما اي ماسك كنديرو معكم كنقول لكم ديروه للوجه والرقبه ديالكم، كيبيضها، كيفتح اللون ديال البشره. كتلاحظي واحد التوحيد ديال اللون ديال البشره ديالك، وكتخلصي كذلك من دوك التصبغات والبقع الداكنه اللي كتكون في الوجه ملي كتعرضي للشمس بزاف او اشعه الشمس. وكذلك نتيجه التقدم ديال السن ديال بعض الناس كيحيد هذوك التجاعيد من حدا، خصوصا من حدا العينين او حول الفم. صراحه البنات الفوائد ديالو زوينه بزاف. التاخير من الظهور ديال علامات التقدم، كذلك يعني التجاعيد او الخطوط الرفيعه اللي كتكون على مستوى الجبهه او لا. مهم يعني عنده فوائد اللي هي كثيره بزاف. مهم بلا ما نطول عليكم بزاف الفوائد تقدروا تبحثوا عليهم عن طريق الانترنت، راكم غتعرفوا كيفاش كيتستعمل في بعض الحوايج. او انا كتقدري كذلك داك الماء فاش كطيبيه في داك الماء ديالو تقدري كذلك تستعمليه كتونر. مهم البنات يعني المعدنوس عنده فوائد وعنده نتيجه زوينه، وكتلاحظي في هذا الكريم ملي كديريه كتلاحظي النتيجه من اول استعمال. مهم البنات ثاني مكون عندي هو نيسلي، يعني حليب مركز محلى. اختاريت هذا الحجم، يعني 357 غرام، يعني الحجم الصغير. رخيصه البنات، كدير تقريبا غير شي 20 درهم. زوين البنات، نيسلي خطير البنات في الماسكات، يعني هو سر ديال الصحراويات. عندي ثالث مكون البنات وهو كيري. كيف ما كتشوفوا عندي 4 ديال الكيريات عندي هنايا، غادي نستعملهم كذلك في الكريم ديالي اللي غادي نوجد. عندي كذلك البنات 4 ديال الناطه. كيف ما كتشوفوا راه كذلك هي السر ديال الصحراويات، وكنستعملها بزاف ديال لي ماسك خصوصا في التبريمات البنات. اخر مكون البنات وهو سيليلاك، كذلك خديته من الحجم الصغير، يعني 50 غرام الحجم الصغير البنات. سيليلاك يكون ديال القمح، ما يكونش ديال الفواكه اولا ديال شي حاجه اخرى. وصافي البنات. واخر مكون عندي هو ماء معدني. هذا كنستعملو غير باش نخفف من كيجيني الكريم شويه عاقد. ملي كنخلط المكونات يعني كنزيد عليه واحد القطرات ديال الماء باش نحاول انني نرجعو ككريم. كيف ما كتشوفوا هنايا البنات، يعني اي ماء معدني تختاروا. البنات غادي نقطع المعدنوس ديالي، ومن بعد غادي نرجع معكم باش نوريكم الطريقه ديال التحضير. البنات من بعد ما قطعت المعدنوس ديالي درتو في الميكسور، يعني البنات تقدروا تستعملوا غير الخلاط الكهربائي عادي، اي حاجه متوفره عندك. البنات غادي ندير المكونات كامله وغادي نطحنهم كاملين، عاد من بعد غادي نبدا نزيد الماء المعدني على حساب، يعني باش نشوف التوازن ديال الماسك. البنات كنتمنى انكم تجربوا هذا الماسك، صراحه راه عنده واحد النتيجه رائعه. كيف ما قلت لكم يعني كنخلطوا مزيان وكنديروا في مكعبات ديال الثلج، ومن بعد
نجبدوه البنات ونديروه في اناء حتى يذوب ونحطو على الوجه ديالي، ومن بعد نخليه حتى ينشف ونغسلوه بالماء البارد. وندير البنات ديما كنقول لكم الترطيب البنات، الترطيب يعني البشره كتحتاج الترطيب، الايدين كذلك كيحتاجوا الترطيب. اي ماسك درتوها البنات ضروري انكم ترطبوا من موراه. المهم البنات غادي ندير المكونات كامله وغادي نخلطو من بعد وغادي نتلاقى معكم. بعد اني ما ريتك الا يا منتها يلي بعد اني ما ريتك صدق يا منتها هنا لا تبكي راعيني جيتك صدق يا منتها هنا. البنات كيف ما كتشوفوا دابا غادي نبدا نطحن بكميه حيتاش جاتني كميه كبيره، داكشي علاش قسمتها على جوج ومن بعد غادي نتلاقاو. البنات كيف ما كتشوفوا انا طحنت الماسك ديالي، جاني على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا هنايا معايا. غادي نديرو في المكعبات ديال الثلج هادو اللي عندي هنايا، وغادي نولي كل مره غادي نشد واحد المكعبه وغادي نحطها في شي طبسيل اولا في شي حاجه حتى تولي تبرد ليا عاد باش غادي نطبقها. مكعبه البنات راه كافيه باش انك دهن لك الوجه ديالك والعنق ديالك كامل. البنات بالنسبه لي هذا الماسك اول مره على اليوتيوب قلبت ما لقيت حتى شي واحد اللي حاطو يعني عنده واحد النتيجه اللي هي رائعه. صراحه البنات كنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. المهم البنات لاول مره غادي تزور القناه ديالي تضغط على زر الاشتراك بالاسفل، تفعل الجرس باش توصلي باي جديد كنحطو على قناتي. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلبكم، يعجبكم وتجربوا الوصفه وتردوا عليا في لي كومونتير كيفاش كانت النتيجه.